بسم الله بسم الله. شوفوا الحلقة هذه بتطول، الحلقة هذه شوية فعلًا راح تطول. ليش؟ لأن أبغيكم تسوون قراءة للفيديو لبعض السلوكيات اللي أنا جالس أسويها مع الطير. ترى ما في شيء مقطع، كل شيء موجود عندي. كوكو. نجحت الخطة، نجحت الخطة. نجحت الخطة. وعليكم السلام. السلام عليكم. محبوس الطير صار له أكثر من كلام 4 سنين ولا 6 سنين في القفص، مهمل، ما حد يتقرب صوبه، فوضعه كان مخيف لأنه ما يتقبل حد. لكن مبدئيا إن شاء الله إن شاء الله بوادر خير، بوادر خير يا أبو علي إن شاء الله. كوكو. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. ألف الصلاة، ألف الصلاة والسلام. يلا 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 كوكو. بابا حبيبي بابا. أنا كنت جايب القفاز، كنت متردد استخدم القفاز ولا يدي. يدي متقطعة، يدي متقطعة، بس خلاص قلت بجرب بدون قفاز بشوف وضعه. والله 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 على الحلوين. الله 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 الله. السلام عليكم. السلام عليكم. كوكو كوكو. يبغي لها عناية. ريش وايد تعبان عنده. شوفوا مع انه ما في نتف لكن ريش عنده تعبان وايد. وضعه 100 لكن شوفوا الريش كيف. صح كوكو؟ كوكو. لو تشوفون اظافره ما شاء الله، اظافره كيف طويله. نحاول نعدل وضعيته شوي. شوفوا الظفر هذا، شوفوا ايش طول الظفر. انا ما اقدر اقيم وضع طيرك من ورا الشاشه، وبالاخص اللي يشرح لي الحاله احاول اني انا استفيد. لو مع الرساله ترفق لي الفيديو زين، لكن نسبه الخطا بتكون نسبه كبيره. اخاف اقول لك لا الشيء الفلاني ما ينفع، سواء في المرض، في السلوك، في امور كثيره. انا والله شوفوا لو تلاحظون يعني هذا ما توقعت انه يجي على يدي، لان الا من بعد ضرابه يعني. لان على كلام صاحب الطير، الطير محبوس طول يعني نقول طول عمره في القفص. فتره بدايه عمره يمكن كان برا، لكن بعدين خلاص تم في القفص وتم اهماله بوسه. فتم اهمال الطير وغير اكله وشربه وما في شيء ثاني. فما نقدر نقيم سلوك الطير. وعموما يعني هي سلوكيات تظهر في الطيور. يعني ما شاء الله اليوم انت تبغيني اقول لك شو سبب السلوك المعين، انا ما اقدر اقول لك لين ما انا اشوفه بنفسي. وانت لانك شوف انت صاحب الموقف وانت صاحب يعني الطير، انت تقدر تعرف سلوكه والاسباب اللي خلت الطير يوصل لهاي المرحله. صح كوكو؟ فبعض السلوكيات تحتاج الى وقت عشان ان احنا نفهم الطير. ترى مو شرط اني انا اقول لك اليوم انا فاهم السلوك، في النهايه ترى هذا حيوان، ما اقدر افهم سلوكه، ما اقدر اعرف وضعه الين ما انا اقيم حالته. خلاص يعني هذا الحين مبدئيا شليناه على الايد. في بوادر ان شاء الله ان الطير، لاني للحين انا ما حاولت اني احط يعني ايدي على مثلا راسه، احاول اني امسح او حتى على صدره. ترى صح كوكو؟ كوكو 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 كوكو. بس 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 بس. الله. ما شاء الله الطبقة اللي على منقاره طبقتين. منقاره ما شاء الله 200 طاير فيه اللي تحت. صح؟ نجرب شوي. نجرب شوي. نشوف شوي. تعضني؟ لا تعضني بفطس. كوكو كوكو كوكو. السلام عليكم. كوكو. الله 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 الله.
كوكو كوكو والله كوكو الله. اغلب الامازونيات ما يحبون موضوع المسح، مسح على الظهر. ها بعدني جالس اتريا شوي لاني جالس اقرا سلوكه واقيم حالته. ترى ما اقدر اغامر. الله نشوف شويه. الله نشوف. اوكي كوكو الله كوكو. شوف كنت متوقع العاب. الطير مظلوم عند صاحبه. الطير مظلوم عند صاحبه. صح كوكو؟ نشوف نحن. هو مليون بالمية بيكون في عرض، ما عليكم من وضعه واسلوبه ترى. الله يلا امسح. انا ما وصلت الى هني لما هو خلاني امسح عليه، ولا انا ما اتجرأ اني انا اوصل مع امازون ما شاء الله عمره كبير الى هذا الشيء. الحين كنت جالس اصور يقول لي طير. الطير هذا استيعابه بطيء جدا، يروح عند الطير يشوفه. شوف صدق انه غشيم زي ما طحت. شوف بعدين يستوعب انه في طير عندي انا. شوف لا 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 تروح فيها. خوز عنه، سمع الكلام زين منه متقبلني انا صح. نحن بس محتاجين قياس الشاشه عشان ما نلهيكم بالشغلات اللي موجوده ورانا. طير يطير اي شيء ما نبغي نركز على محتوانا وعلى موضوعنا عشان نقدر نتعلم ونثقف اللي حوالينا. كوكو تعال تعال كوكو تعال. شوفوا لان الحين في طير فالوضع شوي اختلف معه. خلاص هو موجود. خلاص روح. تعال ان شاء الله. خلك حذر اذا تغير اسلوبه، كلمه شوي خله يرتاح، وضعه يزين. الحين عادي ترى يعظني بسبب وضع الطير اللي وصلني ترى. صح كوكو ما في شيء خلاص. كوكو السلام عليكم. الحين ما مرتاح. لازم يدور الطير لانه سواله ازمه. هذا كيف يا وانا وين كنت؟ صح كوكو. الحين لازم شوي نلعب بالعواطف. يلا بسم الله. شوفوا الحلقه هذه بتطول. الحلقه هذه شويه فعلا راح تطول. ليش؟ لان ابغيكم تسوون قراءه للفيديو لبعض السلوكيات اللي انا جالس اسويها مع الطير. ترى ما في شيء مقطع، كل شيء موجود عندي انا. صح والله. شوف تعال ايوه خليك. خلاص شوفوا خلاص. طمن خلاص. ارتاح. الله كوكو خلاص قلب مزاجه. على فكره قلب مزاجه. يعني كنا ماشيين تمام. الحين لازم اعدل وضعي معاه، احسن علاقتي وياه. الطير جديد علي انا مش قديم، وصلني من ساعه. جلست اشرب شاي اتريق وياه، ابغاه يشوفني فجالس اعدل علاقتي معه. صح كوكو؟ طيرك ما في شيء، لكن التصرف والموقف والبيئه اللي الطير كان يعني موجود فيه يعني وقته غلط انه يكون دائما في القفص. يعني ما في شيء يطير. الله يلا ايوه يطلع الصوت. الله ايوه الله انفع على الطيور صح؟ اعترفوا خلاص بكا.
الطير ما في شيء، الطير يعض صاحبه ماسكنه بجلافز بقفاز، لكن الحمد لله ما استخدمت القفاز نهائيا وخليته. الطير يحتاج الى ثقه، يحتاج ان يرتاح شوي. الطير ما يباله وايد، اموره طيبه ووضعه طيب. الله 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 الله. شوف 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 شوف. خلاص خلاص خلاص. شوفوا الطير ترى يطلب تزاوج على فكره، الطير يطلب تزاوج ما شاء الله. شوف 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 حق المنتجين ما شاء الله ما شاء الله. تراني وصلت معاه الى قمة الروقان، والطير قاعد يستجيب ما شاء الله شوي شوي. هذا كله يعني يعتمد يا اخواني على تعاملك انت مع الطير. يعني لازلنا نقول ان الطير فيه خوف، لكن يشوفك انت مهدي مو بجالس تضغط عليه تعال يعني بالهداوه اموره طيبه وشوي شوي شوي شوي. شوف الحين قام يطمن شوي، قام يطمن شوي. شوف وضعه، شوف سلوكه، شوف اموره. انا بعدني ما رفعت جناحه، لكن الحين راح ارفع جناحه واشوف. شوف يلا. في حد؟ في حد؟ في حد كوكو؟ يمكن ما يحب، خلونا نجرب. اوكي سوي لك يلا. شو رايك؟ اقص اظافرك. شوفوا اظافرك كيف طويله. شوف لحظه، ايوه شوفوا ظفره كيف طويل. منتب ما شاء الله، منتب تبارك الرحمن. شوف لحظه. كوكو بتخليني؟ تخليني؟ زين. اوكي الظفر الثاني. نظفك ولد. شوفوا هالظفر كيف مستوي عوي. شوف لحظة احاول اراويكم. شوفوا كيف عوي، شوفوا هالظفر كيف عوي جي. خلاص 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 خلاص. اهم شيء انت تكون مرتاح ومطمن عشان ما نوترك. صح كوكو؟ خلاص خلاص. شوف وضعك تمام؟ خلاص كذا قصينا عليه وكسبنا ثقته. خلاص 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 خلاص. كسبنا الثقة، وضعه طيب، وكذا نقدر نقول مبروك على صاحب الطير. لكن حرام طير بهالمستوى يوصل لهالمرحلة. ما أتكلم عن الطير، أنا أتكلم عن جميع الطيور اللي توصل إلى هذه المرحلة. حرام يكون عندك طير ما تعرف تتصرف معاه، دائما أنت حاط ببالك أن الطير هذا فيه مشاكل، بيعضني، ما بيخليني، بيلعوزني. مع أن الطير من بداية الفيديو إلين الحين ما حصلت منه عض هالكثر ما حصلت. هل بسبب انه ارتاح معاي؟ هل بسبب انه تصرفي معاه؟ هل في وايد اسباب. نقدر نرجع للفيديوهات ونقيم وضع الطير بالكامل من بداية من اول دقيقة لين اخر دقيقة. الطير ما فيه شيء ما شاء الله. يلا فوق فوق فوق. ما يحب الجناح لكن خلاص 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 خلاص. ما يحب الجناح لكن حاول ان شاء الله شوي شوي. خلاص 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 خلاص. يلا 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 يلا. بوسه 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 بوسه. الله. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. عموما احنا كذا خلصنا شرح كامل عن طريقة تعاملنا مع الطيور اللي نحن نخاف منهم. خلصنا من الفندقة
وراح نسلمه لصاحبه ان شاء الله، نقول ان شاء الله الطير طيب ويقدر يرد لصاحبه اليوم. يلا كوكو، لا اله الا الله. لا، ما شاء الله تبارك الله، صلوا على النبي يا اخوان. لا اله الا الله، لا اله الا الله. السلام عليكم، السلام عليكم. كوكو، لا اله الا الله. بوسه بوسه بوسه. والله والله على الحلوين.